سيد الحكيم. عسلامة، مرحبا. السلام بك. عليكم. وعليكم السلام. يا سيد الحكيم، انا ما نكذبش عليك، يا انا راني غلط يا صاحبي راه غلط. لا، غير الخير. دوك نحكي لك. انا دوكا صاحبي هذا من نهضر معاه، السلام عليكم يضحك، صباح الخير يضحك، مساء الخير يضحك. او هذا على راه يضحك، يضحك عليا ولا كيفاه؟ إيه، وراه سبحان المشكل. الله، ها. وراه المشكل سيد. المشكل انه علاه يضحك، دائما يضحك. راه يضحك، هو حاب يضحك. علاه انت واش انت علاه عندك مشكل؟ انا أنت؟ ما نضحكش يا خويا، انا ما نضحكش، ما عنديش حاجة اللي تضحكني. انت ما تضحكش، هو يضحك. ما نضحكش انا، ما عنديش السبه اللي تضحكني. هو مين نشوفه دائما يضحك، صباح يضحك، عشية يضحك، نعيط له في التليفون يضحك، مين نتلاقى معاه يضحك. فهمني، انا على راه يضحك وانا على ما نضحكش؟ لا، انت ما تضحكش، انت اضحك normal. انا وين على بالي انت على ما تضحكش، هو يضحك. على عندكم مشكل مع الضحك هذا؟ دوك الانسان اللي يروح يضحك لباباه يقول له داير كاش زبله، يضحك مع جارو يتوسوس، يضحك مع نسيبو par exemple يقول له بهلول. donc c'est pour ça الناس ولات كاع مشلفه ما تضحك. سيد حاب يضحك خليه يضحك، انت ماكش تضحكش ما تضحكش. لا، واش دخلك في الناس يا صاحبي؟ بصح اسمح لي، كاينه حاجة انا نفهم هكذا، كي من نتلاقى معاه دائما يضحك، سما راه يضحك عليا، كش حاجة فيا انا راه يضحك. يضحك، انت اضحك انت ما ثاني نقدرش وضحك. نضحك. ما عنديش حاجة اللي تضحك يا سيدي، سبحان الله، نضحك وخلاص، ضحك بدون سبب من قلة الادب. انا كاينه حاجة، مادام راه من نتلاقى معاه يضحك، يضحك معايا، يضحك معايا، دائما يضحك عليا. كاش انا ندخل فيه نخنقو ولا نقتلو، ما نكذبش عليك. صاحبو، يا صاحبو، الا راك تشاهد فينا ما تزيدش تضحك، ما تزيدش تضحك، راك في ال risque. ما تضحك، شنف شنف، كي تخرج شوف واحد شنف شنف، ما تضحكش.